السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرفيس 1 من ليكزامان ناسيونال 2011 لا سيسيون نورمال. وقبل ما نبدا هاد لا فيديو هادي، ملي الا ساليتي معايا لا فيديو ما تنساش تابليكي هاد لا بروبريتي هادي، راه مهم ما ننساش تابليكيها. ندوز معكم دابا البتيتا. دونك في لا كيسيون كيفاش قالوا لنا ريزودر دون ار ليكواسيون سويفونت، هذيك اللي عطاونا تمايا. دونك اش غنديرو هنايا ريزولفون دون ار. هاد ريزولفون دون ار زعما كنقلبو على لي زيكس كي ابارتي لار اللي كيفيريفيو ديك ليكواسيون تمايا. هاد ليكزيرسيس هذا عليه 2.5 بوان. في هاد لا كيسيون هذا فيها عليها 0.5 بوان. دونك ليكواسيون اللي معطيه هي اكس او كاري بلس 4 اكس موان 5 ايكال 0. دونك نبدا في لا ريزوليسيون. دونك اون x au carré plus 4x moins 5 égale à 0. Si et seulement si. في هاد لا كيسيون ديال نحاول نديرها معكم بالطروا تاع لي ميثود. المهم هنا واش بان لكم شي راسين ولا شي سوليسيون تاع هاد ليكواسيون هادي. عندي هنا x au carré، عندي 4x، عندي هنا موان 5. ردوا معايا باش شوفوا الا عوضت x ب 1. إلا عوضت إكس ب 1 غتعطيني هنا 1 أو كاري اللي هي 1، 4 فوا 1 هي 4، 4 بلس 1 هي 5، 5 موان 5 هي 0. دونك هنا راه كيبان ليا واحد الراسي اللي هو 1. دوك شنو غندير هنا؟ غنمشي نفاكتوريزي هادي. دوك عطاتيني إكس موا الراسي اللي لقيت. شنو هو الراسي اللي لقيت؟ هو 1. ديما هنا كنديرو إكس الفاريابل اللي عندك هنا موا الراسين. يلا شي حاجة ندير ليها الملتيبليكاسيون مع إكس وتعطيني إكس كاري هي إكس. شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع موان زان ونلقى موان 5 هي بلس 5. هادشي كامل ايكالا 0. ما تنساوش راه درت هنا ايكالا 0. دونك سي سولمون سي عندي هنا البرودوي تاع جوج تاع لي كونتيتي ايكالا 0. دونك وحده فيهم او موان وحده فيهم ايكالا 0. دونك اكس موان زا ايكالا 0 و اكس بلس 1 ولا اكس بلس 5 ايكالا 0. Donc, تعطينا si seulement si x égale à 1 ou x égale à moins 5. غنكتب هنايا donc l'ensemble. نسالي الريداكسيون تاع هادي وندوز معكم لي دو ميثود اخرين. donc l'ensemble de solutions dans R. ما تنساوش هاديك dans R. إلا جيت هادي سميتها E دو ليكواسيون E اشنا هي اي اس ايكال شنو؟ شحال عندي هنا من سوليسيون؟ لقيت جوج، كاينه 1 وكاينه موان 5. مزيان. كيفاش غندير لا دوزيام ميثود؟ لا دوزيام ميثود هي سهله، هي غادي تمشي تحسب الديسكريمينو. غادي تحسب الديسكريمين وغادي تلقاه ستريكتومون بوزيتيف. دونك غادير هنا غتحسب ديسكريمين وغتلقى دلتا ايكالا شي حاجه، غتلقى ان ريال ستريكتومون بوزيتيف وغادوز غتقول بان الور غتكون هنا الور اكس او كاري بلس 4 اكس موان 5 ايكالا 0. سي اي سولمون سي اكس ايكالا ديك موان بي موان راسيل دي طالع دوزا غادي تلقى وحده في داك الحساب غادي تلقى 1 وغادير هنا او اكس ايكالا عاوتاني ديك القاعده. غير هنا الا درتي موان راسين تاع دلتا هنا خصك دير بلس الراسين تاع دلتا وغادي تلقى موان 5. وبنفس الطريقه غتكتب هادشي. ها هي الميثود. وكاينه الميثود الثالثه هي غندير الاصل تاع هادشي كامل. غندير اون اكس او كاري بلس 4 اكس
moins 5 égale à 0 si et seulement si. شوفوا معايا x carré plus 4x. اشنو خص ديك x carré plus 4x باش تولي ايدونتيتي روماركابل؟ هي x carré plus 4x خصها plus 4. انا تشوفوا دابا علاش درت بلس 4. دابا هاد بلس 4 ما كانش عندي هنا، زدتها، دونك الا زدتها خصني نقصها، دونك تعطينا موان 4 موان 5، هادشي كامل ايكال 0. هنا هاد الكات هاد الكات زدتها، ولكن خصني نقصها حيت ما كانش عندي هنا، وهذيك موان 5 راه هي مزيان. دونك تعطينا x carré plus 2 fois 2x plus 2 au carré، وهاد موان 4 هاديك 2 au carré هي 4، وهنا غتعطينا موان 9 إيكالا 0. دوك غتعطينا هادي كامل راها ايدونتيتي روماركابل هي x plus 2 لو 2 au carré، وهادي 9 غنديرها هي موان 3 au carré إيكالا 0. دوك اش كتلاحظوا هنايا؟ هادي راه كتكتب على شكل a au carré a au carré موان b au carré. لا فاكتوريزاسيون تاع a carré موان b carré هي شنو؟ هي a plus b فوا شنو؟ فوا a موان b. a هي a موان b. مزيان. دوك غنلقاو هنا x plus 5 إيكال 0 و x moins 1 إيكال 0. ها انا رجعت لهادشي اللي درت هنا. دوك غندير هنا سي سولمون سي، غتلقى x إيكال موان 5، غتهز 5 هنا وغتلقى هنا او x إيكال ها انت رجعتي لهادشي موان 5. نتمنى هادشي يكون مفهوم. ندوز معكم لبتيت بي. تيت بي شنو قالوا لنا ريزودر دون لانترفال اوفير 0 بلس لانفيني ديك ليكواسيون اللي فيها لا فونكسيون لوغاريتم ليبيريان اللي هي الالي. دونك ندير هنا ريزولفون دون لانترفال. دونك هنايا هذاك لانترفال بحال عطاونا، ماشي بحال عطاونا الدومين دو ديفينيسيون تاع ليكواسيون. ليكواسيون اللي عطاونا شنو هي الين تاع x au carré plus 5 يتيكال شنو؟ الين تاع x plus 2 1 plus الين تاع 2x. هاد لا كيسيون هادي عليها 1 بوان. مزيان. دونك اول حاجه غندير هنا غناخد سوا x ابارتيال الدومين دو ديفينيسيون. الدومين دو ديفينيسيون تاع هاد ليكواسيون راه هو هذا اللي عطاونا هنايا، ولا انترفال اوفير 0 بلس انفيني اون. وغنمشي نحاول نمشي بلي زيكيفالونس سكسيسيف. دونك غتعطينا هنا الين تاع اكس او كاري بلس 5 يتيكال شنو؟ يتيكال الين تاع اكس بلس 2 بلس الين تاع 2 اكس. سي سولمون سي. هادي غنخليها الين تاع اكس كاري بلس 5، وهنا عندي لا سوم تاع لي زيلين، عندي الين ا بلس الين بي. هادي راه غتعطينا هي الين تاع البرودوي. دوك غتعطينا 2 اكس فوا هادشي ولا 6 فوا 2 اكس. البرودوي راه كوما دوك غتعطينا هنا الين تاع شنو؟ تاع 2 اكس لو تو فاكتور تاع اكس بلس 2. اشنو طبقت هنايا؟ طبقت هاد لا بروبريتي هادي الين تاع ا بلس الين تاع بي، غير لا كونديسيون هنا على ا بي خصهم يكونوا ستريكتومون بوزيتيف. دابا بويسكو خدينا اكس فهاد لانترفال دونك اكس بلس 2 راه غتكون ستريكتومون بوزيتيف، و 2 اكس حتى هي غتكون ستريكتومون بوزيتيف. وشنو كتساوي هادي؟ هي الالين تاع ا بي. خديت ا هي خديت هادي هي ا وخديت هادي هي بي، دونك غتعطينا هي الين تاع ا بي. ردوا البال تما درت البرودوي. دونك نكمل على هاد لي زيكيفالونس هادو وغنطبقوا عاوتاني واحد لا بروبريتي. عندي الين تاع بسي ايكال الين تاع في. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان بسي اللي هي عندي في هاد الحاله اكس كاري بلس 5 ايكال في شنو هي في؟ هي 2 اكس لو تو فاكتور تاع اكس بلس 2. دونك عطينا هنا اكس كاري بلس 5 يتيكال شنو؟ 2 اكس او كاري بلس 4 اكس. مزيان. اش غندير هنا؟ نحاول ندير كلشي لهاد الجهه. عطينا هنا 0 ايكال
عطينا هنا 2x او كاري، ملي غندير هادي غتولي موان اكس كاري بلس 4 اكس ها هي، وهاد 5 ملي غندير لها شي غتولي موان 5. علاش ديت كلشي لهاد الجي؟ باش نحاول نطيح في ديك ليكواسيون الاولانيه، هاد ليكواسيون هادي. داكشي علاش ديت كلشي لهاد الجي. دابا اش غندير؟ عندي بسي ايكالا في، راه هي في ايكالا بسي. دونك هنا 2x كاري موان اكس كاري راه هي اكس كاري بلس 4 اكس موان 5 ايكالا 0. غير جبتها لي لهنا وهادي لهنا. الا كانت بسي ايكالا في، هادي المعنى تاعها راه نقدر نكتب سي سولمون سي في ايكالا بسي. هادشي اللي طبقت من هنا لهنا. مزيان. دونك هادي فوقاش كتساوي 0؟ راه فاين درناها. هادي غتكون ايكالا 0 سي سولمون سي اكس ايكالا 1 و اكس ايكالا موان 5. دونك غتعطينا هنا اكس ايكالا 1 و اكس ايكالا موان 5. هادشي منين جبتو دابخي لا بروميير كيستيون. هادي غتكون ايكالا 0 سي سولمون سي اكس ايكالا 1 و اكس ايكالا موان 5. ولكن ردوا معايا لنا لواحد القضيه. كي داير اكس، راه اكس خدينا باش تكون هادي عندها معنى خص يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف. ردوا معايا البال هنا راه لقينا اكس ايكالا موان 5، هذا راه ستريكتومون نيجاتيف. دونك هاد الاكس هادي راه ما عمرها ما تمكن هاد الحاله. دونك غتبقى لنا غير اكس ايكالا 1. دونك اشنو غنسمي هادي ايكواسيون 2. غندير هنا دونك لونسومبل دو سوليسيون دو ايكواسيون 2. ملي كنقول ايكواسيون 2 راه كنقصد بها ديك اللي معطيه في لا كيسيون بتيت بي. دون لانترفال اللي عطاونا اللي هو لانترفال اوفير 0 بلس لانفيني اي اس ايكال شنو؟ شحال فيها من لونسومبل دو سوليسيون؟ شحال فيها من سوليسيون؟ واحد. معنى اخر اونسومبل فيها اليمون واحد اللي هو نتمنى هادشي يكون مفهوم. دابا غنحاول ندوز معكم لا دوزيام كيستيون. résolvant l'inégal dans l'intervalle ouvert 0 plus l'infini l'inéquation suivante. L'inéquation y a ln de x plus ln de x moins 1 supérieur ou égal ln de x carré plus 1. Donc, أول حاجة soit x appartient au domaine de définition du site une équation. شنو هو هاد l'intervalle ouvert هذا. Donc هما عطاونا l'ensemble de définition. On a نمشي نبدا. عطاتينا ln de x plus ln de x moins 1 supérieur égal ln de x carré plus 1. C'est sûrement ça. شنو عندي هنا؟ عندي الالين تاع ا بلس الين تاع بي بويسكو اكس ابارتي لهاد لانترفال. فهمتكم؟ هنايا عندي اكس بلس 1، هنا اكس بلس 1. اسمحوا لي فهمتكم راه عندي تما اكس بلس 1 سينون شي حاجه ما غيكونش داكشي مديفين. دونك عطينا هنا الين دو اكس اي الين دو ا بلس الين دو بي هي الين دو ا بي هي الين de x facteur de x plus 1. هادشي كامل سوبيريور مناش من ln de x carré plus 1. Si seulement si عندي هنا ln تاع بسي سوبيريور من ln تاع في puisque la fonction ln est strictement croissante. donc هادشي يتيكيفو ا x غتحيد هنا الالين وغتحيد هنا الالين بحال غتحيد هنا الالين وغتحيد هنا الالين. علاش؟ لان لا فونكسيون الين est strictement croissante sur son ensemble de définition. غنحتفظ بهادشي اللي عندي هنا. دونك خصك تحتفظ بالاوردر. علاش؟ لان لا فونكسيون الين est strictement croissante. دونك هنايا غنحاول نديفلوبي. غتعطيني اكس او كاري اكس فوا اكس هي اكس او كاري بلس اكس فوا 1 اللي هي اكس سوبيريور من اكس كاري بلس 1. هنايا اون فا سامبليفي بار اكس كاري. دونك غتعطيني هنايا اكس سوبيريور ايكال من 1 سيتادير اكس ابارتيان لانترفال فيرمي
في الان بلس لانفيني. دونك هنا قالوا لنا ريزود غاد لي نيكواسيون، بمعنى اخر كنقلبوا على لي زيكس اللي كيفيريفيو هادشي. لي زيكس اللي كيفيريفيو هادو هما هادو اللي كاينين في هاد لانترفال. دونك l'ensemble de solutions de cette inéquation est S est égal à l'intervalle 1 plus l'infini fermé en 1. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح، والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.